هلو بنات، شلونكم؟ يا رب ان شاء الله كله بخير وصحة وعافية وآية الرزق عليكم وعلينا وعلى أمة محمد أجمعين يا رب. بنوتات، اليوم غدانا تمن باقلة، وإن شاء الله يا ربي طبختي مثل طبختكم بالضبط، لأن اكو كل واحد، اكو ناس تحط وياه بصل واكو ناس تختلف يسوونه بزل، احنا نسوي تطبيق. فاليوم غدانا تمن باقلة، قلت خليني اصوره واشوفكم اياه يفيد بنوتاتنا. اول ما تبدون يعني تثرمون الشبنت ناعم بنوتات، وينغسل غسله زينه ويصفى. اللي يعجبه بصل يحطون بصل، ما يعجبهم بصل لا يخلوه. خوش عيني. وهنا طبعا باقي من هاي المجمده الخضره شوي ينحمس زين الشبنت، وبعدين نضيف عليه الباقله. الباقله من طلعين من الكيس هاي، اذا تجيبينها من برا مجففه هم تغسلينها وتصفينها بنيتي، وهم تعطيها هيك تقليبه زينه وتخلوه يحمس. ورا الحمسه ها هم تقلبين الباقله والشبنت. وعندنا طبعا تم شفتوه منقع احنا قبل وقت. دائما اقول البسمكي نقعوه، مثل اذا تطبخون التمه ب11، اذا عندكم مثل الغدا ب12، التمه اذا ينطبخ ب11 فبال10 نقعوا التمه قبل ساعه، يصير حباته تجنن وتظل ترى هي حبايته بحبايته. هذا البسمكي. شوفوا بنوتاتي، هم نعطيه تقليبه وياه على مود يتحرك الشفنت والباقله، يصير كليته مستوى واحد. نقلب الملح من نفس الحالة وياه ونخليه للمي. دائما من تخلون التمن من تقلبونه زين الشفنت، طبعا احنا بنوتاتنا يجوز ما يعرفون هذا الشي، بس نسوان المعدلات يعرفون الشفنت ياخذ يعني شلون يصير بالحافات اللي جوا، فلازم تقلبينه زين حتى كليته يصير مستوى واحد. هسه نضيف له المي ونغطيه، وأول ما يفرم شوي تحركينه زين، وبعدين لا تاني ينشف ونخليه على المهدارة حتى تطلع لنا حكاكة شقرة وتمن حباية بحبايته ما يطلع معجن. بس احنا هنا شوية نضيف له مي زايد، لأن احنا نحب التمن لين ما نحبه يابس. هنا خلصنا المواعين طبعا. شوفوا شلون نشف هسه، وخلينا على المهدارة. راح نبدي نقلب التمن. اللهم صل على محمد وآل محمد. واللي وصلت وياي لهنا ما تنسانا باللايك والاشتراك حياتي انتو حتى تصعد القناة. طبعا هذا كله بوجودكم انتو وياي. شوفوا شلون عبالك بزل، بس احنا ما نحب يعني هذا التمن بزل، يعني نقول هيك اطيب. التطبيق طبعا دائما طيب. البزل هي بنات من يفضلون المي، خاف واحده ما تعرف يعني، يجوز كل واحد وطريقه كلامه. البزل يفورون المي ويسلقون التمن سلق وياه ويصفونه. هسه هنا طبعا صبينا التمن. اول شي ضوقنا الحجي انه قال هاي عاشت ايدك، يلا بدينا. جيت اشوفكم النتيجه. طبعا هو ينكل ويا روبه، اذا اكو سمك عادي، نعم فضيلة الحمد لله. فاليوم قلنا لا خلينا نسوي تمن باقلة ولبن، وقلت خليني اصوره واشوفكم وياه. سلامنا وسلامكم مليون الف الف عافية.